خويا دخل مولي كدير ليا شي تليفون. محمود هو اللي داك التليفون. اصلا هو فيه شوية زريط ياك، وحنا غنديو مع الواجب. راه هو راه مريح قدام. راه هو. شو دوت الحرام من فعله صنعوا. محمود محمود مالك؟ لا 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 قهرني قهرني خصني. شو كاع مولفه ليه هكا يهبط الزنقة كيحقروا عليا بالسيف. هو ايش محمود ويلي جوج عليه بالله. لقيتو السيبه ارين. خليه مني ليهم السيرة والعماله. الموليك واحد الطريقة الله حفظك. مالك عشير؟ خويا خوك الصغير قبيلة دار لي التليفون، ملي جيت نتبرى خرجات لينا امك دارت لنا حاله في الدار. خويا داك البارة والشيبني يا خويا، صافي سير اخويا انا غنجيب لك تليفونك شحال عندك اخويا. صافي اخويا شحال دو معاه ما والو اخويا، انا تليفونك انا غنجيبو لك اخويا. تحشم هاد البارة وشادة عاوتاني. انت ما كتحشمش البارة واش الصاحب، انت ما كالبارة واش ما كتحشمش الصاحب، انت واش بغيتي تهنينا صاحبي في الدرب هذا كلشي كيتشكى منا. فين هو التليفون ديال الدري الصاحب؟ انت شو على مونشي انت شمن تليفون اصاحبي؟ انت واش بهاد الحقره هادي ولا كيفاش؟ وامي وامي شمن امي ولا امي الصاحب، تتلقى البارة واش التليفون عطي الدري غادي تبرى منا الصاحب. ما كتغوت مالك، ما حيتي لك ما حيتي الصابون، ما مهنيني في الزنقة ما مهنيني في الدار. مالنا تاني؟ مالك انت معاه اخويا؟ مالك معاه؟ جاي كتغوت عليه اش بغيتي عنده؟ كيفاش امي يمشي بعد منه؟ واش عارف شنو هو داير؟ انت راه مدي التليفون للدري. اولي على التليفون. لا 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 بعد من ولدي، انت ديما حاط عليه باطل. حيد باطل هذا امي يمشي، انا عارفاني خرجت من الخدمة ديما حاقر عليا امي يمشي، انا ديما تماره للدار امي يمشي. انا تعطي الدري تليفون بعد من المشاكل. سيدي سير بعد ليا من ولدي، عطي لولدي التساء، انا اللي عارفه ولدي اش كيسوا. ولدي يلاه طلع من الخدمة دابا راه هما اللي مشاو تلقاو ليه، شتهم بعيني تتلقاو ليه. سير اسيدي قلب على راسك، سير اسيدي عري على كتافك، سير خويا بعد مني عطيني التساء. خدمة ولا خدمة خدامه امي يمشي، انا امي يمشي مش مدي السخطه، انا غنحضر راسي وغنمشي بحال هادشي. اش هادشي وليدي اللي كنسمع؟ شفرتي تليفون ما تليفون وانت كتقول لي انا خدام، ومخليني انا هابطة محيحه على الدراري. اش هادشي هذا؟ شي تليفون ما ديت تليفون لا والو، المهم انت عارف اني خدام كنوض مع 6 الصباح هو بعد راه كيبقى ناعس، وانت عارف انا المهم شي خدام بعرق شافي ياك. المهم باش ديباني اليوم. شوف وليدي الا كانت حرام ما عندي ما ندير فيها، انا عارفني ما ندخلش الحرام يا ولدي، فهمت ولا لا؟ شوف تنوب على راسك، تقليد على راسك، الله يرضي عليك اوليدي. سير اوليدي بدل حويجاتك ودوز مع راسك. يلا لا يا ربي يا سيدي ربي، شد يا سيدي ربي مع هاد يا سيدي. قال لك شافر تليفون، وانا عارفه ولدي خدام والله يعمرها دار ودرويش. يا ربي تنزل. شوف ولات كتقول لي هو الصغير خدام وانا ما خدام، باش عارفه فاش خدام كاع ما غدوي الوالد بيعطي والو غيفيرها معايا غدا. وار خو صالح فين عشيري هاني؟ غدا اخو نمشيو نقلبو على راسنا مع الصباح اخو، حتى اش بغيت نقلبو على راسنا الشان، نمشيو ندفعو السيفيات اخويا. كندوي معاك الفرد صافي اخويا، غدا مع 8 اخويا صايب السيفيات. حيد عارفنا على عشيري حيد. واش موليك فين هادشي؟ فين هادشي؟ صباح الخير هادشي. شي بخير. دازت عندك الدار ما لقيتكش. والله قلت لك مع الصباح تلقاني انا. نسيت اخويا مشيت للدار ما لقيتكش فين؟ نقلبوا على راسنا اخويا. نمشيو اخويا. شنو هو السيفيات؟ السيفيات شكون الوالد قراتني نوض خدم نوض دير خوك دبر على راسو. خوياك عارفني انا مريح في هذيك الدار، عارف دار الوالدين اخويا. جاتني عجب الموليكه غيخدم وحق. ان شاء الله نمشيو. قلبي عامر انا باغي نعيش راه باغي الرونج وباغي الهامار، مستقبلي ورا البحر لا بغيت نوصل راه خاصني حياتي نغامر. قلبي عامر راه باغي نفرغ باغي ندوي، لشيني ضحك وحال فمي ماشي لخاطري، بحياتنا مخاطرين داكشي علاش هما ناشطين وحنايا حاقدين، داكشي علاش البلاد عطات اللي ما عطاه واللي عطاه عطاتو بالظهر. بلاد الشر ما بين الجلدة والطفر راه كاين الميكروب، باغينك صحة تكفر باش يبيطقوك ويمينطوك، ما بين الحديد وحيوط غيصيفطوك. زادوا في الماسوط وقلنا هانية، زادوا في ساعة وقلنا هانية، زادوا في ماكلة حياتنا ناتلة يا غديروا شي ان شاء الله في هذا شيء. شحال باغي يا فريد؟ باش 40. كاين واحد اللعيبة مزيانه 100 درهم مزيانه. ارا لي 400. 400؟ هاك 400. سير سير حيد زيد انت تكون مزيانه. شحال صاحبي بزاف سير حاجة مالك انت؟ سير بحالاش سير غير سير غير. تا وليتو طلقوا وتميو في الدرب هذا. خالي كيفاش قال يشد محمود هذا الشيء شي business ما فهمتش. هذاك كلموا ليا انا غنباريها معاه. صافي على مولانا نكلموا لك واش غدير معاه. كون هاني انا نباريها معاه. صافي السلعة ديالنا هي اللي خاصها تدور عندنا. صافي كون هاني. البري كملت لك فلوسك خويا ليا داري. شوف ما كاين لا دار لا دوار، سير شوف فين تكون تا ولدك. نتشرد انا وولدي. سير تشرد تا ولدك تنعس في الزنقة ما عندناش مشكل، سير الله يسهل عليك. حيدنا من هنا حيد لنا صافي. عبد الله عمر حيدوا لي هذا من هنا. مالك الفري مالك؟ صافي واخونا. صافي شد ولدك وسير بحالك. حيدوا هذا من هنا. سير سير. اسماعيل كلم لي هذاك محمود بغيت يجي دابا عندي هنا يكون. يلا سير بغيت يجي دابا يكون عندي. محمود باغي فرد. اش باغي من هاد الفريده عاوشان؟ شوف انت شنو درتي. يلا خويا سبقنا نجي عندك. مالك الفري اش كعيطتي ليا؟ شنو باغين؟ شنو هو سلعتي اللي تتباع هنا دايرة هنايا؟ شت سلعه البراني تتباع هنا ما فهمت والو. انت راه تفرقي عاد تهضر معنا بهاد الطريقة هادي. هضر بالادب. بالادب؟ انت كيفاش بالادب؟ راه تفرقع شي هنايا شي تفرقع شي راه تفرقي عاد انت تطلق مني انت مال هذيك السلعة ما تبقاش. شنو هو الجوقه دابا؟ انت راه انت لا السلعة ما غتبقاش تدورو في هاد الدرب هذا. راه دوا معاك وسمع شنو كيقول لك. شنو هو؟ حتى السلعة ديالي غتباع وسلعتكم غتباع، ونشوفوا شكون كاين نتوما ولا حنايا. مزيان هاد الهضرة هادي. وعمري كي دايرة الغربة عندكم شي مزيانه؟ والو المشاكل والصداع، الله يدير شي شاوير وصافي. اخوك محمود مضارب مع الفريق. شنو هو؟ فين؟ في الدريبه لداخل؟ صافي سير بحال هذا، صافي سير. السلعة ما غاتبقاش تدور هنا. راه هضره خاوية. لا السلعة حاجة مالك؟ مول خوادري. ها صافي مولي فري. شنو هو دابا؟ شنو هو؟ شنو هو دابا؟ اقول لي شنو مالك الفري؟ كيفاش مالك الفري؟ ها مالك؟ صافي صاحبي بغينا نتعداو عليك، سير بحالاتك. وانت مضارب لي مع الخوادري يا صاحبي، شنو هو هادشي؟ صافي صافي الدراري غنعوج ولا عايق على الدراري فارتش خويا. الدراري الدراري اليوم بحال والو غنطيح شي. صافي دابا رجع الدراري على راس المشكل. يلا خويا الفري ولا اليوم غنطيح شي قطانه ولا رجع بنادم. يلا صافي غطيح القطانه مالا ما غطيح صافي ولا دي بنادم. اخوك اليوم صافي انا غنمشي بحال صافي صافي وانا غادي بحال عطاني التشق والتشايع والتشق والتشايع. سيروا ما عندي ما ندير بيكم. شي هذاك محمود غنصفوها لي اليوم وانتوما ما بقيتش رايحين شي لعبه. صافي جا تصور عينو. ودابا قاعد حنا مود والله لا بغات الدراري هو معاه بالله. ولكن نتوما خاصكم تبلبلوها والو بالباله ما كاينش. اليوم خصو يموت. حنا معاك الشاب فاري. حتى حنا معاك اصاحبي، حنا معاك. الصرف غادي يرجع الشاب معاك. دخل اصاحبي دخل، دخل بحالاتك اصاحبي دخل. انت حقره هادي يا صاحبي، خليني مني اليوم هذيك الساعة. تاش منك اليوم الساعة؟ سير اخويا دخل بحالاتك. امي هاي غنمشي سير اش من انايا سير دخل بحالاتك. يا وليدي انتوما مالكم؟ بعد منه. اسكت اسكت اسكت، بعد منه، اعطيه اتساع. بعد منه اخويا. عرفتي اش غدير خويا؟ جمع حوايجك وسير عطينا اتساع، ما نافعنا بوالو والو. كول وشرب وبدا تدخل فيما تدخل تبدا تتعرض علينا. عليك اصاحبي اول شي انت اخويا خويا بحالاتك من الدار مزيانه. صافي يلاه يلاه ياك الوالد ياك ولتي تجري عليا من الدار. انا غادي بحالاش والله ما غندي سخطك امي يمشي بالله. وهذاك الباروش حسابي مع حساب. هاد اللعيبة نعطيها لك بلاها. عقد اخويا صلاح، شنو هو هاد اللعيبة اللي غتعطينا؟ انا اخويا صلاح شد هادي بلاها وبلا ما تبقى تسول بزاف. ما غنسول هو. يلا بلاها. واه رب العالمين تيجاب لي الدوخه اخويا صلاح. انت راك شارب اللي انت باقي ما درتي والو اصاحبي، واش غارقة بشي دغيا؟ خويا ما مشى. قتلو بنادم. قتلو بنادم. غنمشي معاك فيها العساريه. سير الدراسة. وسي نرجس، وحتى اللي بغيت نقول لك انا راه عندنا واحد l'affaire خصنا نخدموا عليها نحيدوها علينا. شنو الشاف هاد l'affaire اللي قلتي؟ شنو هي هاد l'affaire هادي؟ هاد l'affaire هادي راه واحد السيد راه مبرزطه والناس تليفونات من الفوق، انا راه برزطوا ليا راسي. سمعتيني السي نرجسي؟ مرحبا الرئيس. هاد l'affaire هادي خصنا نحيدوها عندنا باش ما كان نحيدوها علينا من الطريق. ماشي شو الرئيس؟ شو الرئيس التليفون؟ شكون عاوتاني هذا؟ راسنا عامر عاوتاني. يكون مخبر لا. وانت فين انت يا صاحبي؟ فين هذاك الشيء اللي وصل l'affaire اللي قلنا قدامنا فين هي؟ واش حنا راه واقفين كنتسناو باش نمشيو نقضوا الغرض. انت في البلاصة تماك نيت، وخليك تماك واقف، انا غندوز عليك باش تعطيني فين كاين هو، خلينا نمشيو نجيبو نحيدو عندنا. راه ترى عباد الله راه قهروني انا. اخدم معنا ولا سير بحالاتك حتى انت. يلا بالي شكيل هذا. الرئيس هذا اليوم سمعت السي النجاسي هاد l'affaire، شوف خلي l'affaire، خلي l'affaire داك اللي كنا كنخدموا عليه ديال خونا نساه دابا، نحيدوا علينا هذا اللي كيقولوا ليه المهلكه ولا. نحيدوه، ما بقيتش بغيت نشوف، بقيت بغيت شي واحد يقول لي الموليكه. صافي الرئيس ما عندناش المشكل، حنا دابا غنمشيو ليه اليوم ان شاء الله، ما غندخلوش نديو معنا. وهي الرئيس يلاه ديما. موليك اصاحبي هذاك الشيء ديال البارح ماشي ديالك اخويا، ما بغيتش لك هاد العيشة انا اصاحبي. oui وليد الساعات ولا خويا صافي، عرفنا الساعات ولا خويا، ولكن خصك تسلك اخويا. الله يفرجها شي صاحبي، بلاش عليا اخويا. صافي عشيري دابا جيتي تبوكس نسالي لي المشاكل. الله يفرجها اخويا صاحبي. خلق عليا مع راسك اخويا الهم. بصحة هذا الشريف شحال اخويا واش كاين؟ واحد دقيقة. كاع واش كاين؟ واحد دقيقة. الشاف حتى هو الشاف كتحسن، هو بصحة وراحة بعدا كتحسن باش تقاد باش تولي عاوتاني تبلبلها. ما داير داك الشيء بالله. انت نوض بعدا، نوض نحسن ونوض حتى تماك وغتحسن. وردي عشيري ما فهمت والو، انا مالك اخويا. دورها بعدا، دورها بعدا، قلب هذا بعدا كاينه. وليد كلمني الوالد اخويا وليد. وانت سير طيح ماشي دابا تنمشيو حنا وسير كلم لي الوالد ولا الوالدة. عشيري هذا صاحبي. عشيري وانت سير تقدر سير قول في داركم سير ريح. الشاف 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 والله ما دير حاجة. ريح وريح لا ريح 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 كتسناني غنفونديت موليكا ماشي تشطوني سريم انا الهجني ماشي شطوني قبيلة تخبيها كلهم مشاكيلو الهم وصار لي ردنا بحال ليلو. جيت الدنيا صغير طالب ضيف الله شنو حبيهم نطير انا جابوني الارض. المهم ما شبكيش دماغ ماشي رخاص عيش الدخان والكاس باي باي سالينا خليكم بعاد. المهم اللي عندي كل مرة عادي شادلني قبل ما تعملني في عيني قريتك شراني من فايلي وجريش معيشك. ماما ماما تشيكيرو الحنانة تشيا في قلبي نيميرو اونو. الوالدة الوالدة كوتر الكاس عزيز على الكاس فين غنعذبك فيه؟ شكون اللي يقول؟ يعني هذه غتزيد على الكاس. تزيد على الكاس. قال لي السبعة. شكون اللي يقول؟ السبعة. شكون اللي يقول؟ نقول لك في يدي انا مازال. عطيني الرابعة ديالك. صافي عطيني الرابعة. كتغير فيا. عطيني الرابعة ديالو اصاحبي. صافي انا غدق الضمن لي غيعطيني. واخونا تعطي الرابعة ديالو، واخونا تما عطي الرابعة ديالو. ماكش رابعه ولا ما كنتش لك واخو رابعه ديالو. غنضربك. ترى قلت لك غنضربك. صافي صافي مالك مالك شنو انتم دوفوا. يلا سير تريح. يلا لابي لابي الواحد، يلا الواحد، يلا الزوج لابي ثلاثة لابي، يلا لابي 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 لعندكم، لابي لعندكم، يلا شاف شمري لابي لابي لعندك. ولا عندك شي ماكس يا الصرف مشاكل لابي لعندك، ولا عندك شي ماكس يلا شاف شمري مشاكل لابي، يلا المشاكل لابي عندك، لابي عندك حق الشاف المشاكل. شحال عندك هنا؟ عندي 7 استكام. 7 تحت السيرو؟ لا ماشي 7، هما 5 داخلين وواحد راه في محكمة وواحد في فيلم. واخا واحد جوج فريمة حي طاقية حشام الشيخ حي طاقية. عندك 5 هنايا ورانا هذا استكامات. عارف اللي كاين مشاكل. تبارك الله عليك. الله يحفظك شريف. الله يعاونك. يلاه تبارك الله عليك. كما واحد مزيان فيك عندي هنايا، فيك عندنا هنايا. السمية ديالك؟ نور الدين الصمدي. نور الدين الصمدي. رقم الاعتقال ديالك؟ 576. 576. هذا غنديو للخمسة هي اللي فيها l'appel ناقص. يلا سيدي يلا. مشاكل. انا عندي الكريم، واحد عندك واحد عندك المشاكل. مرحبا السي كامل. عشيري هذا كنعرفو فين موليك. عشيري عشيري مزيان. خونا discipline. بس كامل على حسابي الدراري. صافي الله يحفظك. واحد خوه في الحبس وبغيتو اليوم يموت هو الحشيش ديالو اثار التبحالي ديالو. صافي بوم سيروا روحي الله يعاونكم. ودي السلاكه ودي اخويا. ودي فريدة الصبر وصافي. هاكاك سيجار. علاش جابوك اصاحبي؟ اش كدير؟ على قبل الاختصار. ويلي اختي صافي. هذيك خيتي اللي كنتي كتعرفني معاها عرفتيها؟ مالها صح. بغاو يجوجوها وانا نشدها بزز صافي اغتصبتها. ناري انت كدوك اغتصبتيها صح. وما عندي ما ندير، ما بغاو يزوجوها قالوا لي انت ما تزوجش بها وانا ندير شرع يدي. صافي شد السلاح شد الله يفرحك. انا موليك ارتاح ليا ما عرفتش تكاشي. ارتاح اخويا. اجي نحكي لي في بلاصتي شي. ارتاح لي. والله ريحتك كانت مع راسك. شكال هاد العشيرة هذا الماء؟ موليك شكال شي وحيده زوينة الله يحفظك. كنت تبقى تقول لك اللاقه ما تبقاش تقولوا اصاحبي اخوك انا الوالدة غنولوا في المشاكل حيد غير من هنا. والو فين البر خونا اللي قلتي ليه راه كاين في البلايصه فين قلتي ليه يعني شنو هو صافي صافي حيد كون هاني دابا توصلت اخبار حيد. ونينا ونينا مالك سمير؟ ها؟ اويلي اويلي فين؟ فين؟ ولدي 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 محمود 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 شكون قتلك؟ ومحمود ومحمود ومحمود. سمحي لي مافي علاش انا كنشي الريسكي حياتي وهادشي عادي. ماما ماما انتي كان الحنانة انتي في قلبي numéro uno. الوالدة الوالدة بقيتي fidèle واخا كلهم يخونو. سمحي لي مافي. ولدي ولدي مشيتي وخليتيني ولدي خويتي عليا الدار وليدي وليدي الحادي ربي الله شدنا لا. تشيكيرو الحنانة انتي في قلبي numéro uno. الوالدة الوالدة بقيتي fidèle واخا كلهم يخونو. سمحي لي مافي علاش انا كنشي الريسكي حياتي وهادشي عادي. ماما ماما تشيكيرو الحنانة انتي في قلبي numéro uno. الوالدة الوالدة بقيتي fidèle واخا كلهم يخونو. سمحي لي مافي علاش انا كنشي الريسكي حياتي وهادشي عادي. عشرنا الدخان مشيشنا السيكان ويا ليام اتشفو على plan. داخل ملاك برا شيطان قرينا في الزنقة ما فيهاش حارسام. على طول العام ما كاينش امال بصحتي كمال. الكورة يلا الكورة الكورة يلا سيدي يلا الكورة يلا الكورة خذ الكورة يلا هاب هاب كورة. خوتي ما خدم عليكم نحس بقلبي مزيح عليا بزاف يومين ما صوناتش عليا الوالدة. صافي انسى سيدي الحبس انا ودي في راسك والو جيتي الحبس دابا انسى صافي ما عندك حتى دير بالك والو فريد ادخل السيرون طاك التليفون هضر مع الشهر. اني مولد خليني طيح دراك يا صاحبي طيح معاه طيح معاه دراك صاحبي طيح معاه دراك طيح امو ولا خموليك هاد الفراي ما كترد عليهم الصباح نوض غنضرب. وانا معاك اخويا المشاكل يا شيخ. ديك طمطم تا هو في خوزو والشوي. الفريم اخويا هاني بنادم دارنا في قراب ولا شنو؟ اخويا ديك المشاكل بغا نعمل سناني لوبي عليه بغا نضرب نهزو نضربو على راسو. يلاه نضحكوا معاهم هادشي. الله شنو هو؟ تفرقع. اوبا كاميرا تفرقيها. خاطري ما مهنينيش من جيش امي، خويا مات الله يرحمه وما بقاش بوحده في الدار، انا خويا ندوي مع خويا سعيد ابيل خويا. الاولى فريدة نجبدوه. الشيخ كيشوف شنو شنو والو صلاح. وفين اخويا؟ انا خويا صلاح. تقول لي مالك السحبي، مالك السحبي، مخبي عليا السحبي. تقول اش اخويا، تقول اش اخويا، امي ماتت. ماما ماما تشكينا الحنانة انتيا في قلبي numéro uno. الوالدة الوالدة بقيتي في دار واخا كلهم يخونو. سمحي لي ماضي علاش انا كنشي الريسك حياتي. عاش اخويا خالد اخويا. انا جوج واحد النهار طاح على براسي. اش عندي في السيف ديال امي ماتت خويا مات. عاش اخويا. نور الدين، نور الدين، عندك زيارة خاصة عند المدير. نوض نوض. قسمنا لباني مهلك وافي وماشي عادي. اهلا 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 خويا الموليك، على سلامتك. الله يسلمك. هاني سير بخير، كلشي مزيان؟ عايشه بخير الله يحفظك ليا خويا المولي وعلى سلامتك اخويا. الله يسلمك اخويا. داز اخويا، داز عشير وخضرة ماشي مضوبل اخويا. يعني الحمد لله خويا مات ومو ماشيش. واش نقول لك خويا المولي، كنت راه خويا راه ما كاين ما نخبي عليك. خويا راه الوالدة ديالك محمود راه قتلو البريك، الوالدة ديالك ماتت بالفقصه. هادشي اللي كاين خويا. خويا صالح هادشي اللي خويا، هادشي اللي كاين اخويا مولي. صافي هادشي صافي كاين والو. فريق مرحبا بك هاد الكروان. انا وياك اي حاجة انا معاك اي حاجة فهمتيني. شي لي خويا الفريق. ها امي ماتت بالفقصه في سبابك ياك. ها ياك الفريق غنقعد. انت وليتي باغي تحارب معانا. ها هذا غنديو معانا لا الساعة هذا غتمشي معانا. تعمل نص ساعة، تعمل نص ساعة. سير الكلب، سير سير. سير سير طلع طلع الدراري، طلع طلع. دابا تشعرك شي دابا عزل جوج حوايج دابا. شنو هو تشيتشي ولا l'amour؟ تشيتشي à l'amour. دراري تشيتشي à l'amour. مرحبا. تشيتشي à l'amour ياك. تشيتشي لي خويا دري امي. تشيتشي à l'amour فين عشير؟ تشيتشي à l'amour فين؟ هادي تشيتشي à l'amour. قتلتي لي امي. بالفقسه ماتش امي خويا الفران دابا يتقرمل تلعب مع الكبار صافي هو يتقرمل. عرفتي غتشوف اللعب كيفاش. عاد شنو هي تشينشي؟ هي الفران تشيتشي هي الفران هي تحمر. صافي حيت خاصها شوية الزبدة. هذيك الايد خاصها تقطع المولي شوية اخويا ولا مع les زين ديالك. صافي دابا وليت غندير مع الاصنام غندفنوك تحت الفران. غتدفن حي يتحمر بعدا عادي باش هذا في البحر اليوم غتدفن حي اليوم. صافي حيد بركة. تشيتي انا مو فين كاين وحده في الغوص نقص ليها الموليكه عمرتيني اخويا هاك اخويا موليكه نقص ليها شيري. تهلا فيه راه قال لك تشيتي على مور وانا ما عرفتش تشيتي من اللور كي دايرة. قتلتي لي امي بالفقسه ماتش امي خويا الفران دابا يتقرمل تلعب مع الكبار صافي هو يتقرمل. عرفتي غتشوف اللعب كيفاش. عاد شنو هي تشينشي؟ هي الفران تشيتشي هي الفران هي تحمر. صافي حيت خاصها شوية الزبدة. هذا شا هو كان كيتشرمل مع الاخر يتشنشن. الله مع عيسى الله مع عيسى. شد غير اجي اجي هني. الله يرحمك امي يمشي في هاد النهار. الله يرحمك انت والخوادري في هاد النهار هذا يا تلاقاو في الشناوي ويمشي انت وخويا. خليني نروح قلبي مجروح يما كي ندير ننساك يما وانت اللي ضحيتي وشحال قاسيت في هاد الحومة وان شاء الله نجيبها في روما.